علاش ولا جيل اليوم هو الأكثر قلقا؟ تخيل معايا، كتفيق من النعاس، قبل ما تغسل وجهك كتشد التليفون، إشعار، رسالة، انستغرام، تيك توك، واحد صاحبك سافر، واحد بدا مشروع، واحد شرا طوموبيل، واحد تزوجات، واحد كيبان ناجح في حياته، وانت باقي في السرير. وبلا ما توقع لك حتى شي حاجة خايبة كتبدا تحس بان حياتك ناقصه. كتخرج للشارع كتفكر في الفلوس، في الخدمه، في المستقبل، في العلاقات. وفي الليل ملي كتدخل الفراش الجسم عيان ولكن العقل ما باغيش يسكت. وهنا السؤال: علاش الجيل ديال اليوم ولا كيعيش هذا الكم الهائل من القلق؟ واش الحياة فعلا ولات اصعب، ولا حنا اللي عقلنا ما كيعرفش فيه يرتاح؟ والغريب هو ان الجواب ماشي بسيط، حيت كل مرة كنحاولوا نحلوا واحد المشكل كنكتشفوا ان وراه مشكل اخر اكبر.